صباح الخير البنات، صباح النور. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ يعني نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم معايا في هذا الفيديو الجديد هذا. واخا بطيت شحال هذا، عكزت على القناة بزاف. المهم ان شاء الله نستمروا عاوتاني، نبداو شي بداية مزيانه ونستمروا ان شاء الله. اليوم نهار جديد، تغبالوت حليمة. بحال جينا هاد العام ما طلعناش بكري. عام الاول طلعنا من شهر 6 تقريبا وطلعنا لتغبالوت. هاد العام ما طلعناش، بحال شي جوج سيمانات دابا باش طلعنا. المهم هانتوما معايا تغبالوت حليمة. هذا الصباح الدنيا راه خاوية دابا، اللي ناعس راه ناعس، خاوية الدنيا. اللي ناعس ناعس واللي راه نايض تيتمشى مع هاد الصباح. تيكون الجو زوين هنايا، واخا اليامات راه كانت الحراره، دازت الحراره. واخا تكون الحرارة هنا راه في تغبالوت ما تكونش هذيك الحرارة بزاف، واخا تكون في النواحي ديال بني ملال هنايا، بني ملال مراكش تتكون شوية طالعه الحراره، ولكن هنا في تغبالوت ما تكونش هذيك الحرارة بزاف. المهم تكون منفس فيها الجو زوين. هاد الايامات شوية، هاد اليومين هادي راه مزيان الجو، بارد القضيه، مبرده القضيه، زوين الجو. المهم هانتوما معايا ان شاء الله، اللي درتو ان شاء الله غادي نشاركو معكم. غادي نقلب لكم الكاميرا تشوفوا كاين الريح زوين، بارد الحال والناس باقيين ناعسين. هاد الصباح هذا مزيان الواحد يخرج بحال هاد الوقيته هادي، مزيان الواحد يخرج ويتمشى. تتكون الدنيا خاويه، تتكون الناس ناعسين تحت الشجر. والله الا الناس ناعسين تحت الشجر. ما تنقدرش انا نخرج ونصور لكم بحال هكا. الناس ناعسين، الناس ناعسين، ما كاينش اللي يوصل شي حد ولا اللي يقرب ليك ولا، الناس ناعسين مرتاحين مع راسهم. يلا انتم معايا، انا نقلب لكم الكاميرا نوريكم شوية المنظر فين جالسة انايا. يلا انتم معايا، ها انتم. هذا هو الشالي ديالنا حنا، هذا هو الشالي ديالنا حنايا هذا. ها انتم، وهنا راه كاينه واحد هنا كاينه واحد القهوة هنايا تدير الطواجن، وراه الناس جالسين هنايا، راه جالسين الناس هنايا. هاد البلاصة اللي فيها الكراسة حمرين راه الناس جالسين تما وكاين ناعسين، ماشي غير جالسين، راه ناعسين الناس تما باقي ما فاقوش. وهنايا واحد الكريمة راه جالسة تحت هاد الكرمة هادي، ها وهذا الصفصاف، هذا واش تيقولوا الشجر ديال الصفصاف، راه تيكون الشجر طويل. هانتوما وهذا هو الباب، هنا فين تنكونوا جالسين، هنا فين تنجلسوا، هنا فين تنديروا ال goûter. هانتوما، هانتوما. والله الا صبح واحد الجو اليوم رائع، صبح واحد الجو زوين. المهم انا جالسة نتبرد هنا غير بوحدي، مالين الدار ناعسين، حليت الباب وخرجت وانا جالسة هنايا تنخدم. ايوا المهم هانتوما معايا، اللي درتو ان شاء الله اليوم غنشاركو معكم، ونتمنى ان شاء الله ما نحبسش ان شاء الله يا ربي. يلا هانتوما معايا، وما تنساونيش في اللايك والاشتراك باش يوصلكم الجديد ان شاء الله ديال القناة. يلا المهم راه وقت ما لقيت شي حاجة مزيانه راه تنصورها لكم، ما تنبغيش نبقى نصور لكم نفس الفيديو ولا نفس الحاجة، تيكون شوية الملل في الفيديوهات، تنبغي نصور لكم شي حاجة جديدة. يلا هانتوما معايا ان شاء الله، فرجه ممتعة. السلام البنات، انا رجعت لكم. عرفتي الجو كان الصباح فاش درت لكم البداية ديال الفيديو، راه كان الصباح واحد البرد واحد الجو واعر، كان زوين الجو، كان بارد الصباح. ودابا راه تبدل الجو واحد 100 درجه، مشات الشميشه وجا العجاج وجا معاه شوية ديال الصهد. انا واقفة هنايا تنطيب في الخبز، هو الفرارين ديالنا. واقفة هنا حدا الباب تنطيب، حنا ما مدخلينش الفران للدار، مخلينو غير هنايا قدام الباب. انا نقلب لكم الكاميرا ونوريكم. هذاك راه كاع هذا ديال الدار، ها هو ديال الدار هذا. حتى شي نهار ندير لكم واحد الجولة في الدار ان شاء الله. وهذا خلاص راه ديال برا، وراه فين تنجلسوا قدام الباب هنايا فين تنجلسوا. هذا خلاص راه ديال برا. وهنا عندنا واحد البليصه هنايا، ماما حنا غاسلين الصنيدلات ديالنا. وهنا كاينه هاد البليصه هادي خاوية هنايا، دايرين فيها الفريرين. ها هو تنطيب في الخبز، ها هو الخبيزات ديالنا تيطيبوا. نسد الفران. ها هو الخبيز، ها هو شهيناكم. وهنايا راه كاين الجبل هنايا حدانا، هنا راه دروج هادو. هاد البلاصة مازال ما نقيناهاش، نحيدو هاد الربيع الكارم هذا، ما تنخليوش هنايا راه تيتحيد. وهنايا دايرين النشار، هنا دايرين هاد الدريجات هادو، ها تنطلعوا الفوق ليه، دايرين النشار تنشرو فيه الحوايج. وهنا راه خلاص الغابة هنايا، هذا راه كاملة غابه هنايا الفوق، هادي راه كاملة غابه الشجر شو كبيرة. وها هي الزنيقه وها الباب ديال الدار. شي نهار غادي ندير لكم واحد الجولة، انا كما قلت لكم شي نهار غندير لكم جولة في الدار، وراه فايته دايرة لكم جولة في الدار فاش بحرا جينا بحال ديك الساعة سكننا، درت لكم جولة هنا في الدار. لا اللي بغى يشوفها قبل ما ندير ليه الجولة راه كاين في الفيديو، كاين في الفيديوهات قبل، الفيديوهات السابقين. نعم كاين فيديو في جولة، وان شاء الله ندير لكم واحد الجولة اخرى عاوتاني. تبدلات شحال من حاجة، شحال من حاجة بدلناها. يلا المهم انتم معايا، انا تنطيب في الخبيز، تنطيب في الخبز. دابا راه تقريبا جاية 1:30 واقيلا. عرفتي راه تبدل الجو، راه قبيلة فاش درت لكم الفيديو الصباح راه كان الجو بارد، كان واحد الجو واعر، وخرجنا نيت فطرنا قدام الباب وحنا تنفطروا صافي بدا العجاج وبدا الجو تيتبدل، الشميشه مشات، هي مرة تتبان واحد شوية والصهد سخن الحال. واخا هنا راه تيسخن، ماشي ما تيسخنش، ولكن راه ماشي بحال الصهد، ماشي بحال المناطق الاخرى تيسخنوا بزاف. هنا راه تيكون واحد شوية الصهد ولكن ماشي بزاف. المهم هانتوما معايا طيب خبيزي خبيزاتي، ونكمل معكم ان شاء الله. الا كانت شي حاجة ما تصورها، المهم وقت ما بانت لي شي حاجة خاصها تصورها تنصورها لكم صافي. يلا الله يعاونكم هاد الساعة، يلا نتلاقاو. بالنسبة بغيت نقول على واحد الحاجة، بزاف ديال الناس اتصلوا بيا من اليوتيوب، حيت واحد النهار درت فيديو في اليوتيوب، درت على حساب الناس اللي بغات تجي تكري هنا في تغبالوت، وشحال من واحد اتصل بيا وما لقاش الديور. المهم انا ما تيبقاو فيا فاش تيتصلوا بيا وما تيلقاوش الديور، تيبقاو فيا هما في الصراحة. هنا راه تيعمر، هنا راه شهر 7 و8 صافي تيكون عامرين هادو الديور الكبار، وتيكونوا عامرين هاد الشاليات هادو اللي في هاد الصف هذا كامل. المهم راه فايته مصورها لكم شي نهار. المهم الا خرجنا هاد العشية غادي نصور لكم الديور عاوتاني، الشاليات اللي كاينين هنايا راه تيريزيفيو الناس بكري على 9 باش يلقاو الناس فين يسكنوا. راه الناس دابا كاينين غير تحت الشجر. راه شحال من واحد تيتصل بيا تيقول لي عافاك اختي راه شنا سميتو شنا الفيديو ديالك في القناة وبغينا شي دار ولا بغينا شي شالي وما تلقاوش. راه الناس تيشدوا الشاليات وتيشدوا الديور قبال، تيشدوا قبال بشهر 5 شهر 6 تيشدوا الناس الديور ديك الساعة. هذاك الشيء باش فاش الناس يتصلوا بيا ما تنصيب ما نقول لهم، تنقول لهم راه ما بقاوش الديور صافي. انا تيبقاو فيا هما راه ما تيقولوا حتى حاجة، ولكن انا تيبقى فيا الحال حيت تيجيو من طرفي انا تيبقى فيا الحال الصراحة. المهم انا درت هاد سميتو التوضيح هذا غير بالنسبة للناس اللي بغات الديور هنا في تربالو، اللي بغات في الصيف الجاي ان شاء الله الا بقينا في الحياة، اللي بغات الدار ولا شالي خاصها تشد هذا قبل، تشد الدار وتشد سميتو rendez-vous قبل صافي، عا باش ما نطيحش انا في هاد المشكل هذا. والله العظيم الا تيبقاو فيا شحال من عائلة اتصلت بيا وما تلقاش الجهد ليهم. المهم انا درت التوضيح هذا باش الناس يعرفوا ويحاولوا يتصلوا بيا قبل، ونشد لهم حتى انا نتصل بالناس اللي مكلفين هنا بالديور وبالشاليات ويشدوا لهم على حساب الوقت ديالهم، اللي بغات سيمانه ولا شهر ولا اللي المهم كله والجهد ديالو صافي. يلا هادشي اللي كاين، بغيت انا نوضح لكم هذا المشكل هذا حقاش انا تيبقى فيا الحال. يلا الله يعاونكم ونهاركم مبروك. المهم وقت ما كاين شي حاجة ديال التصويره غادي نصورها لكم. يلا الله يعاونكم وفرجه ممتعة. باي باي. سلام البنات، انا رجعت لكم. حنا تغدينا وخارجين ايمان. ايا شحال هذا ياك، شحال هذا ما بنا انا وايمان. ايا حنا غاديين غير الساقيه. مشات واحد النهار la piscine، ما بغيناش نبقاو كل نهار la piscine، الماء بارد فيه بزاف. حنا جينا غاديين دابا غير الساقيه مع ايمان، هاي تقول لكم bye bye. راه عامر هاد البلاصه، راه فيها الظل. شوفوا كي دايرة هاد البلاصه، بلاصة زوينه. نقرب لكم الكاميرا وغنوريكم. هما الشاليات اللي قلت لكم، هادو هما الشاليات اللي قلت لكم. هذا الصف كامل شاليات. شوفوا هاد الشجر اللي في هنايا. حنا جينا هنايا للساقيه، حنا طلقنا رجلينا هنايا، خشينا رجلينا هنايا في الماء، الماء بارد. شوفي على ايمن. غنشوف. شوفوا الماء كي داير تبارك الله بحال الذهب، واخا راه نقاص، راه ما بقاش هذاك الماء اللي كان في هاد السنين اللي دازوا. وهنا راه la piscine، هذا la piscine عامر حتى هو. هنا الالعاب. حنا جالسين هنايا في الساقيه، خاشي رجلينا في الماء، الماء بارد. ها هو هذا راه la piscine، هذا اللي فوقنا. الله بارد الماء. الله شحال هذا ما جينا هادشي كاع، فاش جينا هنا تغبالوت شحال هذا ما جينا للساقيه، شحال هذا ما خرجنا. عرفتي الدنيا راه عامرة، اكثر هي السبت وحد راه تكون عامرة بزاف. الناس اللي عاد تيجيو النهار وتيدوزو النهار وتيمشيو، وما كايناش نيت الشميشه، الجو زوين مغاربي الحال والجو زوين، ما كاينش هذيك الشمس الحارة اللي تتخلي الناس يتخشاو تحت الشجر وتيبقاو جالسين. يلا هانتوما معايا. طب الدنيا كي عامرة، العشية راه تكون كثر من هكا. شوفوا الدنيا كي عامرة. اليوم الحد راه تكون شوية عامرة على الايامات الاخرين، ولكن دابا في الصيف راه تكون كل نهار تقريبا، كل نهار عامرة. شوفوا وحده اللاك ديال البط.